عقبت انا وليزا إيه شي اللي بيناتنا ولا ما تقدري تفهميه انت. نقولها ليزا شوفي كانت هي شوية كيما جات بعد ما تعرف والو، كانوا هنا الجيران شوفي حاقرينها ودات، ونحكي معنا ونعلمها شنو كنا نديرو. كنا نحكموا الماء ونصبوه في الدروج، هي يجيو العجايز هذوك هابطين بشوي بشوي ويتكركبوا، نموتوا بالضحك حنا ونتخباو. شوفي ليزا، وكي نغسلوا القش ولا الزرابه ننشروهم بالماء ويقطروا عليهم من تحت. ومن بعد ليزا واش دير؟ علمتها تخرج تعرش لهم، تقول لهم ايه هو من بعد ايه. شوفي وانا ميته بالضحك ولا المقيل يا شوفي هذاك جارنا هو يدخل يحط راسه وهي تروح تصوني له في الباب. وكي نعطيها حاشاك ال poubelle واش دير لها؟ ما ترميهاش برا، تروح تحط لهم عند البيبان هكاك، وندخلوا لداخل وما يعرفوش شكون، ومن بعد نطلعوا عليهم على البالكون ونزيدو نحرشوا لهم مليح ونبهدلوهم قدام الضياف الكل. روعه والله ايام ما تعاود من اللي جيتي، يعني نقص شوية هاد l'ambiance. هي تما انا كنت نتعلم نكون كيفهم. voilà انتي قلتي لي بلي جيراني ما يحبونيش ويكرهوني. بنسقسيك حمبوك ضربك هذا خير تفكينا بها لاله النقمة. ها روحي نوضي فرغي روحك كولي وسكتيني ما تسمعينيش حسك.